وينك ميرو؟ وراي طلع والله ما ادري. اي الذكاء انتظرك وبعدين اديك خضرة. انت وين يلا تستحي من نقول المقدمة بعد، انت من اوقات ما يصير تستحي من متابعينك. يلا يلا ظل، يلا بدي التصوير لو لا؟ okay يلا بديت. يلا السلام عليكم شباب وبركاته. على على ايش ذي مقطع جديد تحدي. طيب بتركني احكي. يلا اليوم راح العب ضد ابوي ان شاء الله تلتل. حلو حبايب قلبي، دير بالكم على ميرو، وصلوا 20,000 like، واللي ما مشترك خليه يشترك. ال mode طبعا الجديد مال المكتبة راح نلعب تحدي بيه، طبعا ما مجربينه room، فراح ندخل. المطلوب من عندكم حبايب قلبي ان توصلون 20,000 like، وما بقى شيء على 200,000. يلا خلينا نبش ما نطول، انا راح اكسر راسه اصلا. اليوم راح اكسر راس. انا بالتليفون بوحدي. كسر راس منو؟ ادلك دل. يلا بوش. انا كل يلا وينك ميرو؟ وراي طلع والله ما ادري. اي الذكاء انتظرك وبعدين اديك خضرة. انت وين لقيت هاي الكلاوة؟ بس لا تعلمت من الفيديو مالتي. اكيد. هسه انت وينك؟ لا لا لك ميرو اسطورة، باع شلون يقلب لك. دمجته. ايه دمجتني. اوقف خلنا هيل دمي، غير يرجع دمي لو لا. وينك انت؟ لا لا ميرو بعد نتواجه هنا، ما يصير نكمبر، نجي فوق. okay يلا انا جيت هنا، تعال انت قبالي. لا خلي المواجهة عدله، صير قبالي. يلا يلا اطلع لي، لا تطلع وراي، لا قبالي. لا لا هاي هسه اتفقنا العرك على المكتبة فوق ميرو. يلا حتى الفيديو يصير حلو والله. انا قدامك. okay هسه راح اصعد انا، كان اعطيني مجال. شو تسوي قدام منطقتي؟ وينك؟ لا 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 يلا يلا ظل على الدرج، اني جايك والله ظل. والله اليوم انا اتف شاربك. وينك؟ عاش. يلا انا راح. يلا هو ظالم مكاني، يلا تعال. يلا مكانك لو انت هو اني هنا عوف هذاك انت تبلع ابلع ابلع من ابوك. لا تصيح لا تصيح، سوف تنجلد. يلا مكانك لا تكمل تجي وراي. مكانك واجلدني فنك. يلا يلا قادر عليه بالمستودع. وينك ميرو؟ انت وين لقيت هاي الكلاوة؟ شباب بالله العظيم هاي غدره. لا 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 من عندك انه انتظره يطلع قدامي. لا على كيفك على كيفك. خلاص راح اروح. اعصابك اعصابك. راح اروح انا. وينك؟ انت بس لا تطلع من وراي، بس اطلع. وراها عنصر. صدق؟ انا سكار ورا. اليوم ما جلدك انا بدون سماعه. صوت ما في، صوت ما في. صوت وين ما في؟ يلا اطلع اطلع. اوه ما لحقت. ورا كيسي. هلا ما يدري بيها منين طلعت. هاي شنو؟ هلا ما دنك والله ما دنك. بابا ها؟ يمه. يلا انا اعرف شلون اكتلك، انا اعرف شلون اكتلك. ابلع يا جايك بوش. وراي. هاي وين؟ منين؟ منين؟ انت وينك؟ والله كفو. التوك بي اس اس؟ ياب. انا 5 kill وانت 9. حبيبي يلا ضلعي يا غدرة. تعال تعال كل بالثلجية تعال. اشتي اشتي عليه. شفتك سمير. انت انا شفتك سمير. ترى انا شفتك سمير. Bro I'm 20. I'm 20 عيني والله. تعال يلا. وينك انت ليش يمك الضباب؟ Half of the match is over and the blue team is in the lead. لا بال SKS اكيد. الفيديو راح ابوقه نشرب قناتي الكبيرة. لا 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 لا. BKC. وانا I'm 20. يا شباب بكيسي اين انت؟ وبس لا يغدرني بس كون اندله. وين؟ وينك؟ لا هاي ليش يكض؟ وينك مير؟ والله ما اسمع صوت والله، ولا يطلع رمي هنا. ابلع I'm 16. وين اني I'm 20؟ يلا يلا عادي عادي عادي. انت قالدني. يلا تعال تعال. بيلحق بي. انت وين هسه؟ انت وين وين؟ يلا حتى توصل للطاوات والله. والله ما توصل. لا تصيح بابا. هي بس لا في SS. اني جوزي. لا لا تصيح ميرو، لا لا ارجع ميرو. وين رحت؟ انا راح اروح خلص. تعال ام الكاميرا طال تطلع بيه. انا بروح. لا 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 يلا bye. شفتك سمير. ولا شفتك سمير. وراها I'm 20. انت اعلى من عندي اسلحة والله. انا 11 بعد لكم. يلا ميرو اريدك توصل للطاواني. يلا لك عاشورة I'm 20 ملك السنايبرات بابا. Okay ودخلت هاي. انت وينك؟ وجه الشحن. اجى رجع الصوت لو لا؟ ها؟ ايه يلا وينك؟ اوه بلا اوه بلا. لك عاش شجتك بس لا كرس. افتر هيك. انا وين رحت؟ شو ما يحتاج shotgun ما تلوح من بعيد شباب والله. لك عاش بابا. بابا ارجوك سامحني. ها لا لا وراها. سماح سماح. انت وينك؟ انت مسدس مسدس. حلم المسدس. ما بس لا توك shotgun crossbow. اكيد يابا قول لي. لا شوي بعد اسلحة لا توصل الطاولة، الوقت حيخلص. Reloading. No هاي ال shotgun. Shotgun الرباعي. بابا يلا الوقت ميرو الوقت. لا لا ميرو الوقت الوقت. Okay يلا حنزل لك. نورتونا شباب حبايب قلبي. شنو على البث المباشر؟ لك وين؟ بابا ابتعد. سبقني. باقي واحد لكم. يلا يلا تعال. وينك؟ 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 اطلع يا بلبوص انني هنا لا اهابك. اين انت؟ اين انت؟ اين انت؟ اين عنده؟ واني وراك. لا ما لابس سماعات. اوقف اوقف اوقف. راح اوقف اطقك headshot وراسك على راسي. انت وين لقيت هاي الكلاوات؟ شنو هذا سلاحك؟ بابا ورا الطاولة. وانا اريدك توصل للطاولة. تعال واخذها منك. اريدك توصل للطاولة. تعال وينك؟ تعال. شباب وصلنا للطاولة. انا اريد توصل للطاولة وما اخليك تنب بالطاولة اليوم. يلا بس Blue اقتلني team بالطاب. victory. من خلص. يا برا. لك عاش يا الفاز. ايدي على التوالي. خلينا نشوف. انا 15 اني وانت 17. انا الفائز. بس فائز او, يا حبيبي. أو مثل ما شفتوا يا حبايب قلبي، طبعا مستحيل اخليك تنو بالطاوه، هو وصل للطاوه لكن الوقت خلاص. اتمنى استمتعتوا بهذا الفيديو، لك. وكتبوا لنا بالتعليقات اي تحدي تردون، اي لعبه، اي شيء. أو ميرو حاضر. يلا ميرو قل لهم شكرا وش قد يوصلوك لايكات. اقعد اقعد. 1000 like. مع 20,000. لا طفت الكهرباء، طفى الكاميرا. يلا حبايب قلبي، بوساتنا لكم، نورتوني. لا تنسون توصلون ميرو 200,000. احلى بوسه بالعالم. حبيبي.